واحفظه من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إن محمد نواز في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابك اللهم أنت خلقته وأنت هديته إلى الإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته إن كان محسنا فزد في حسناته